هذا البحر في تطوان وما فيه حتى واحد. فيديو جديد وظل جديد. كنشبروا الطوبيس 21 من محطة واد لاوعين الزرقاء ب7 دراهم، وكنزلوا في شاطئ تمرابط وكنطلعوا في هذا الجبل الصغير. ودابا يلا نمشيو لهذا الشاطئ اللي بلا اسم ونسميوه، وخلي معاك لايك واشتراك. هاد البطيخه جبتها معايا صحاب العام بحر وعاد. احنا طلعنا من هنا، ماشي ضروري تطلعوا من هذا الشيء هذا، اجيو عي من الطريق اللي فاش يلاه كتوصلوا وغنمشيو هيدا. ها هو شاطئ تمرابط، كاينين جوج المواطع، واحد الموطع انا نوريهم لكم في الخريطة، كاين هذا وكاين هذا الموطع هذا اللي في الضليله. حنا غنمشيو دابا لهذا الموطع اللي كاين في الضليله ان شاء الله، ساعة نشوفوا واش نمشيو ناخذ. هيا دابا فوق الجبل د امسا، خطأ شفوي، كنقصد فوق الجبل اللي كاين في شاطئ تمرابط. هذا هو ديك الموطع اللي شفناه مضلل زعما، ولكن والو ما سلكش، حيتاش اصلا ما فيهش. انا سحاب لي تما فيه الرملة وهذيك وفين نعملوا الشي ديالنا، صدق الموطع كامل حجر. غنمشيو للشاطئ الثاني اللي قلت لكم ما عندوش شي اسم في الخريطة، كيكونوا فيها هذيك الصياده اللي كيصادوها هما. كيفاش كيوصلوا لديك الحجر، ها هما اخرين في ديك الحجرة جالسين كيصادوا تبارك الله. با راه هو خاوي صح، شوف شوف هاد البطيخه والله ما نعرف باش غنقطعوها، ما جبنا لا موس لا والو، راه هو خاوي ما فيه حتى واحد. والما كيبان صافي تبارك الله من هنا. با با. وللمعلومه هاد الشاطئ هذا ما بعدش بزاف على ديك الحجرة د السبع اللي بغينا نمشيو لها. الحجرة د السبع كاينه هنايا، وهذا كيبعدوا عليه غير بشوية هنايا. الطريق كالعادة شوية تتعصب. راه ديك البطيخه شات البطيخه شات ايه يا محمد. شي د الصياده لتحت شافوني كنصور وغيسحب لهم بحال سيبناها بالعاني، وبقيت كنعمل بيدي هيدا زعما علاش سيبتيه. قبل ما توقع شي مصيبة كيكون كيجيك شي تحذير من عند الله. فمثلا كنقول هنا لمحمد ارى ديك البطيخه، ارى ديك البطيخه شات البطيخه، او هنايا شوفوا شني كنت كنقول. هاد البطيخه والله ما نعرف باش غنقطعوها، ما جبنا لا موس لا والو. شات البطيخه طياح البطيخه صاحبي، الحمد لله ما كان حتى واحد. طيحتي البطيخه صاحبي. حنا نهبطوا دابا نجمعوها حشومه نخليوها تما، الحمد لله ما جاتش في الراس شي واحد كيصطاد. ها هي الطريق مشى هايده، كنهبطوا هايده. ايوا السي محمد، كيفاش نتعاملوا مع هاد المصيبة اللي عدلت؟ واش نغسلوها بالماء د البحر ولا بالماء اللي جبنا معانا؟ هي الخوت غسلناها بالماء د البحر، ما بغيناش نضيعوها ولا نضيعوا الماء اللي عندنا. ايه يا محمد فرتتي يماها يا صاحبي بطيخه بالماء د البحر. صراحة وانا كاين شي مذاق بحال هذا. وحلو والله ينعل الشيطان صاحبي. ايوا السي محمد، شنو نسميو هاد الموطع؟ شنو يبان لك في اسم ديال البطيخ؟ هاي كنضحك الخوت، الا بغيتو عيطوا له ببطيخه عيطوا له ببطيخه، شاطئ ببطيخه. الدراري انا محال نعوم. محمد دخل بوبري عدلها شي عومه خرج كامل مطوبع. علي عليهم زيد زيد، شوف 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 ضربة اكوا بيبا، شوف شوف هنايا في رجلو. اخ حتى شي هيدا صاحبي. ابا صاحبي تطوبع كامل. هادي ماشي عطاتك، هادي بقات كتشطح معاك يا محمد. هما تشوفوا الخوت، هاي اكوا بيبا فرشخنا يماها العربون بان هنايا. يلا بغيت ندخل زعما نضرب شي سلطو، كنشوف اكوا بيبا قدامي. كنتسلطا شي سلطوات ما كنعرفش راسي واش كنتسلطا ولا كنطيح. الحمد لله الامور سلكت بخير، ما ضربتني انا حتى شي اكوا بيبا. حاجة لي واعرة في هذا الشاطئ هذا هو انه خاوي ما فيه حتى واحد. يعني اذا كنتي من محبي الهدوء وكيعجبك تبقى بوحدك بحالي انا، اجي لهاد الموطعات. بغيت نصور شي فيديو حايل وحنايا متكيين في هاد الهدوء، وكاع ما رديت البال لهاد الزبل اللي خرج البحر، والله يهدي الجميع. ابا صاحبي تحس دابا تبوقتني قيلاس. الماء واعر الخوت، ولكن حمضاتو اكوابيبه، كاينين اكوابيبه تنداخل بزاف. دقنا كنكحطوا على رجلنا الخوت، لا تاكسي ولا طوبيس كيبغيو يوقفوا لنا. عليها مزيان الطوموبيل محمد ياك؟ ياها جديدة. مشينا الامس على رجلنا وتما شبرنا ال transport، وخلي معاك like واشتراك. وناضي كناضي.